بند المباني كما يجب ان يكون تاخد بالك من ايه وانت بتشطب فيلتك او شقتك او لو انت بتستلم من الشركه. اول هام، اول 3 مداميك في القد يكونوا اسمنتي. اول 3 مداميك يكونوا اسمنتي. المفروض كل 3 مداميك احمر نعمل مدماج اسمنتي. طبعا هنا عشان الطوبه دبل فللاسف الشديد خلاص هو الراجل عمل ده، لكن هو المفروض الطوبه لو سنجل زي كده كل 3 مداميك احمر نعمل مدماج اسمنتي. ناخد بالنا كمان ان يكون في كانات مباني حرف ال، عمود زي كده ياخد مش اقل من 5 ل 6 كانات، وتكون الكانه بتتثبت بحاجه اسمها مسدس طلقات. خلاص، وطبعا جنب العمود يكون كله طوب اسمنتي زي كده. ناخد بالنا من ايه تاني؟ ان داير الشبابيك وداير الابواب زي كده يكون كله طوب اسمنتي. بص كده، كل ده يكون طوب اسمنتي، داير الشبابيك والابواب يمين وشمال. وطبعا ما ننساش التشحيط، وده بيكون في اعلى الحائط والبنا شغال في اخر مدماج بيعمل تشحيط للحائط، ودي من اهم النقط. ناخد بالنا من عتبه زي كده مثلا العمق بتاعها مدروس، بالاضافه ان طولها داخل في المحاكيه اليمين والشمال لاقصى دخول ممكن. نفس الكلام موجود في كل العتاب، بالاضافه ان هي تكون طويله كفايه علشان نتفادى شروخ فروق الاجهادات. ناخد بالنا من ايه تاني؟ ناخد بالنا كمان ان اي حمام او اي مطبخ او اي مكان احنا بنسميه ويت اريا، اي مكان هيبقى فيه ميه او هيبقى فيه سباكه بمعنى اصح، بنعمل بارتفاع 2 متر طوب اسمنتي زي ما احنا شايفين كده. بالاضافه طبعا زي ما احنا شايفين كده حاجه زي الباب ده زي ما قلنا كله طوب اسمنتي، لازم داير الابواب والشبابيك طوب اسمنتي. باكد على النقطه دي علشان للاسف كتير مش بيعملها. وطبعا مش عايزين ننسى الشبك، وده بيتحط كل متر. ان شاء الله في تفاصيل اكتر في المشروع ده هنتكلم عنها، تابعنا عشان تعرف اكتر.